السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ هانيين. جيت معكم نصايب معكم البيتزا ديالي ونوريكم الطريقة ديال التحضير ديال البيتزا ديالي كيفاش دايره. كتجي واحد البيتزا ولا روعه البنات. عندي هنا فلفل الوان، عندي هنا خيزو، عندي هنا فلفل مزاود حارين، عندي هنا قريعه، عندي هنا بصيله. هاد المقادير كاملين، هاد الخضر كاملين غادي نديرهم في مقيله، وغادي ندير لهم الزعتر وندير لهم الزيت وغادي نشحرهم وغنرجع معاكم. وهذه la sauce ديال البيتزا دايرة فيها بصله ومطيشه ديال القوقه، ودايره فيها الزعتر والبزار وشوية ديال الزيت ومطيشه ديال الحك، وطحنتها وانا رديتها باش نزيد نشحرها مزيان. ومنين تشحر لي مزيان خليكم معايا حتى نوريكم الشكل النهائي ديال البيتزا ديالي ان شاء الله. نشارك معكم العجينة ديال البيتزا ديالي. عندي هنا طحين الفينو نص كيلو، والزعتر، مليحه، معلقه العسل، فرماجه، زيت العود، وكنبسبسها. دابا هادشي هذا كامل غادي نبسبسو ونرجع معاه. هانتوما انا بعد ما جمعتها كنخليوها خفيفة، هانتوما خفيفة نخليها. هانتي دابا غادي ندير la غير زويره زويته، نجمعها ونديرها بلاستيك وغنخليها حتى ترتاح مزيان على خاطرها، وغادي نقرصها معكم. السلام عليكم. ها هو الشكل ديالنا دابا باش نعمرو البيتزا ديالنا. ها هي الخضرة اللي شحرت معكم، فلفله، بصله، قرعه، خيزو، كلشي عندي محمر هنا. ها هو هذه هي la sauce ديالنا. عندي الزيتون، الطون، الكاشير، الفرماج. ها هي البيتزا ديالنا. خليكم معايا، انا غنعمرها ونرجع معكم. هي البيتزا ديالنا بعد ما عمرتها، دابا غندخلها للفران طيب ونرجع معاكم. خليكم معايا. هو الشكل النهائي ديالنا البيتزا ديالنا منين ما طابت. ما شاء الله ما شاء الله على البيتزا، جات كتحمق كتحمق. واحد الريحة طالعه منا، واحد الريحة الفرماج، واحد الريحة طالعه منا كتحمق كتشهي. نتمناكم بارطاجيو هذا الفيديو لاكبر عدد باش كلشي يستافد وخليكم معايا. وها هو الشكل النهائي ديالنا ديال البيتزا. شوفوا هاد البيتزا كي جات، يا سلام يا سلام، هانتوما جات كتحمق كتحمق، فنه، كتشهي كتشهي. بارطاجيو هاد الفيديو لاكبر عدد باش كلشي يستافد، ودخلوا عندي وتابوناو وخليو كومونتيرات زوينين وخليو تعاليق زوينين، وتحية لكم من القلب للقلب وبالصحه والراحة.